قصيدة المشاركة الرئيسية. مساكم الله بالخير جميعا. أنا الحقيقة الليلة أعتبرني متوج قبل الحلقة النهائية، وقوفي لثاني مرة أمام التاريخ بدر بن عبد المحسن والشاعر الكبير سعد بن علوش. مرحبا يا أبو جابر ومرحبا يا أبو خالد. كل المراحل بين صح لسانك ولا فض فوك مريت فيها لين صار البيت أعز من القصر، فالمرقب اللي بنه مهيل وشاهيهم حبوك جلست أغني واستعيد الوقت واجمع وحصر قلبي ما هو بمسخر النبضة الورد فيه شوك، ونفسي ما هي مرهونة لضيقة عصير ولا عصر، حتى الكلام اللي يضيق خاطر الوجه الضحوك أحب أقوله بالفم المليان، ما أحب أختصر شاعرك مهما قال فيك من الغزل. قلبي ما هو بمسخر النبضة الورد فيه شوك، ونفسي ما هي مرهونة لضيقة عصير ولا عصر، حتى الكلام اللي يعقد حاجب الوجه الضحوك أحب أقوله بالفم المليان، ما أحب أختصر شاعرك مهما قال فيك من الغزل يا بنت أبوك، ما هو بعبد لسلهمة عين وتثناية خصر. عسى مراويح السحاب اللي على الأرض انطروك وازهر قواه من بعضه مثنى وبعضه منهصر، ما تاخذ الأثار ضحكاتك من اللي زعلوك ومن السنين اللي تزاولي، وأنا ما زلت أصر أوقف أقدامي على خطواتها اللي ضيعوك وعلق أحلامي على طال الزمن ولا قصر. ضميري اللي معك سلمه غايب وحربه تصوك، بيني وبينه ينهزم مرة ومرة ينتصر، معلي ينسده وستر قصاه ما هو بمهتوك، وأنا معه من غيها بالجب لسجن حاكم مصر، ولا يعتق خمر رغبات الرعايا والملوك إلا القصيدة اللي بظل شجرتها اقطف وعصر، ولا يعتق خمر رغبات الرعايا والملوك إلا القصيدة اللي بظل شجرتها اقطف وعصر، اللي بغيت أسبح فضاه بلا مكوك، أحيان فيه أكحل نظر وأحيان فيه أعمي بصر، يا راسي انطالت حبال أفكاره اللي عقدوك، من تب عليها مشتكي حيله ولا حمال صر، ولاني بقايل رايتك بيضة وتلحقني شكوك، رايتك مهما نختلف في لونها رايتك.